اليوم راح اجرب اطيب لبلبي بمحافظة سليمانيه. اللبلبي من اكلات المشهورة بمحافظة سليمانيه، فاليوم راح ادليكم على اطيب لبلبي. تعالوا وياي. مرحبا حبيبي. يا هلا يا هلا يا هلا، مرحبا. اللبلبي شلون عليه رغبة من يكون اجواء شتوية؟ والله full رغبه. ما شاء الله. اي والله. شنو هذا الجو اللبلبي؟ البارد. طيب. والله زين، اللبلبي خوش. شنو مكونات هذا اللبلبي؟ والله كله. لحم، شحم، كله. ترتيبات. كله لحمه، شحمه. ما شاء الله. عظمه، كله. شو سعر اللبلبي؟ 1000. كم نوع موجود 1000. عندك؟ ثلاثة. ثلاث، تسوي لنا ثلاث بعين نوعات. بعين، هاي معون، خليها شحم. يلا ويا الشحم. بعيني هاك. ما شاء الله، بيش سعر هذا الماعون؟ 1000. بلاش. واللفه 500. 500 هذا اللفة. هاك حياة، هو جيبه هم. بالكردي جيبه، ما عربي عربي شيء. بالعربي ما تعرف. إيه. تخلي الصابون بالمي لبلبي. ايه. وبعدين تخلي فوقها لبلبي. هذا بيش سعره؟ 500. خمس. بلاش. عندك معامل من الوسط، من الجنوب؟ والله ما اعرف، اكو شلون. يعني اربيل اكو، جنوب. عندكم ناس اكو. من غير محافظات؟ ايه، كلها، ايه، اكو هاي بالبصرة اكو. وين عنوانكم محافظة سليمانيه؟ هنا. ايه. هنا يم المسجد كبير. مسجد كبير. شارع شو اسمك بيكس. يابا اهلا وسهلا بكل المحافظات، اذا جيتوا المحافظة السليمانية تعالوا جربوا اطيب حياتي. لبلبي. حياتي. يلا. حياتي. الصبري والله. الف عافيه. سديدك. اكو وصل. فلوس، ماكو فلوس. حتى اذا مو ماكو مش اي فلوس والله. عادي. اي والله، هنا ماكو مشكلة. ماكو مشكلة. اي والله. الحمد لله. حياتي. ربي يرزقك ان شاء الله. حياتي. هسه راح الف نجرب. عافية قلبي. ماعون ولفه والصابون وين لبلبي. طبعا عندهم ثلاث انواع، يعني يخلي لك الصمون بمي لبلبي وفوقها شوية لبلبي. هذا الماعون سعره 500 دينار. وعندهم ماعون لبلبي، ماعون لبلبي طبعا الجو كلش بارد، ماعون لبلبي ويا صمونتين سعره ب 1000 دينار. وعندهم لفات اللبلبي، اللفات اللبلبي اكثر شيء عليه رغبة بمحافظة سليمانيه. ما شاء الله ما شاء الله، والله بلاش. ماعون لبلبي ويا صموتين ب 1000 دينار، وين اكو هذا السعر؟ صراحة اني هذا النوع كلش كلش عجبني، طعم صمون، طعم مي اللبلبي والشحم طعم سمون، طعم لبلبي، طعم سمون، طعم لبلبي. يابا والله اذا اجيت للسليماني وما جربت هذا اللبلبي طيب لا تجي احسن. ما شاء الله.